قول. اللانش بوكس. اللانش بوكس بتاع المدارس. ها ب 10 جنيه، ودول 5 اطباق امسكيهم كده هتفتحهم لي. اتفضل. دول 5 اطباق تمام ب 10 جنيه، بحط فيهم مثلا البسبوسه الكلام ده ب 10 جنيه. تمام تمام. دي صينيه رمضان اهي. بكام يا دكتور؟ 10 جنيه برضه. ب 10 جنيه. تمام. حلو. الكوبايات ال3 كوبايات دول بكام؟ الكوبايات دول برضه ب 10 جنيه. ما شاء الله. بصوا يا بنات بلاستيك كويس قوي ما شاء الله، حلوين ومش بيتكسروا، حلوين يا بنات. تمام. وريني يا دكتور. عادي تمسكيها في ايدك بس. حلوه. بصي ده ممكن تخلي لك بصوا جميله جميله يا بنات. قول يا دكتور. 10 جنيه. بكام دول؟ ال3 كوبايات ب 10، ودول الاثنين دول ب 10 جنيه. ما شاء الله. برطمانين يا بنات بغطا، البرطمان ب5 جنيه، الاثنين ب10. ايه تاني؟ الجاروف الكبير ده خد دي. تمام ب 10 جنيه برضه. تمام. بص دي برضه صفايه معالق ب 10 برضه. 10 جنيه. تمام. تعالى على المصف دي دوت طبق تسالي ب 10 جنيه برضه. كل الوانه عندي. شايفين اهو. 10 حلوه جنيه. قوي. على بص شكل بقى تفاحه. عرض ال5 كوبايات ده جميل قوي. بكام؟ ب 10 جنيه. تمام. عندك ايه تاني؟ هات يا دودو. شفشق ده برضه. هات وريها الكوبايه اهو. اتفضل. طفايتين. ما شفتيش الطفايات اللي احنا بنبيعها دي؟ ما شفتش. الطفايات دي ب 10 جنيه. وريني يا دودو. طفايه شكلها والله حلو يا بنات، شكلها حلو. اهي بصوا ب 10 جنيه. 10 جنيه. خد يا دودو. خد يا باشا طفايه. انت عايزه 2؟ ايه يا مينا؟ قول لنا الدنيا ايه؟ عندنا طبق تسالي هنا ب 10 جنيه. تمام يا باشا. تمام. عندنا اي مصفى من دول ب 10 جنيه، جميع الاشكال جميع الالوان. حلو. تمام يا استاذه. تمام. عندنا الشفشه ده ب 10 جنيه. ماشي. تمام يا استاذه. تمام. الشفشه ده ب 10. كله ب 10. كله ب 10. عادي تفصيل. كمل انا معاك. كمل انت مع الناس. دي ب 10 جنيه في كل الوانها. تمام. ماشي. بص دي بتحط فيها الخضار. برضه بنبيعها ب 10 جنيه. حلو. كل الوانها. تمام. الطبق ده الصفايه دي ب 10 جنيه. واي شفشه هنا. والله انا جايباه دوت يا بنات ب 15. بص بقى الشفشه. والله جايباه ب 15. بص بقى الشفشه ده. بتاع رمضان. الشفشه ده عامل ازاي؟ بص الماتيريال بتاعته عامله ازاي؟ والله حلو والله حلو يا بنات. لتر ونص على فكره. الشفشه دي يبان قدامكم اهو. لتر ونص. حلو. بنبيعه ب 10 جنيه ده. تمام. الشفشه برضو بتاع بوكي وطمطم ده ب 10 جنيه. الثلاث اطباق دول برضو طلعوهم بتوع السلطه ب 10 جنيه. بصوا بقى سلطه 3 مع بعض ب 10 ثلاث جنيه. بقى دول بتوع المدارس دول خلصانين اصلا. بس ديت ايه عشان كده ما بعناهمش. 3 ب 10 دول ب 10 وفي زيهم بالظبط 4 ب 10. تمام. يعني عندنا ايه الاثنين. بص بقى الدرج ده بتاع المكياج اللي بيتحط على التسريح. حلو ماشي. تمام. عندنا البتاعه دي بتاعت المناديل اهي. حلوه. خشب. حلوه جميله والله. معاك اهو. الاطباق دي بكام؟ ب 10 جنيه. ماشي. الطبق ده حلو. ب 10. ايه تاني؟ ب 10 جنيه. والصفايه دي برضو اهي. يعني عندنا كذا نوع صفايات. ايوه. كان عندي صفايات ببيع الثلاثه ب 10. تمام. بصي بقى الطبق ده ب 10 جنيه. كل انواعه وكل الوانه. حلو جميل. تمام. بص كده. والسله والطبق الكبير. صفايه برضو. تمام. كله ب 10. 10 جنيه. تمام. اللي عندك ب 12 ونص زي ما مينا بتقول. عندي السله. اي طبق من دول ب 12 ونص. الاطباق دي ب 12 ونص. الاطباق الكبيره بس. يعني انت موحد اللي هو الاطباق البلاستيك الكبيره والباسكت هم دول اللي ب 12 ونص. صح كده؟ انما جميع اللي احنا عرضناه ب 10. ب 10 ب 10 ب 10. 6 شماعات ب 10. هاتهم يا دودو. هات شماعه التحديبه ب 10 برضه. اهي الاثنين مع بعض ب 10. شايفين يا بنات؟ انا جبت لكم كده الفتش كله من اوله لاخره. صراحه حاجات حلوه. 10 جنيه. 3 اطباق بتوع الاطفال ب 10 جنيه. حلوه قوي يعني. انت فاهمه ازاي؟ احنا بنحطه في الصيني بينزل بيتدغدغ في ثانيه. لا يعني حاجات حلوه صراحه. فاهمين؟ بصوا
ست شماعات ما هو دول ده اللي انت وريتوني يا دودو الاخضر أيوة. صح؟ بص يا دودو، بصي. وريت القصيصه الثلاثه ب ست 10. شماعات دول ب 10 اه جنيه. شفتهم يمينة، الثلاثه ب 10. شفتهم لا اه. انتوا ما شفتوش اهو الاربع اساس اللي انا بقول لك عليهم ب 10 جنيه. اه. وريني كده عليهم. حلوين اه. الشماعه بتاعت الطرح دي الاثنين مع بعض اهم 10 2. الشماعه بتاعت الطرح الاثنين ب 10 جنيه. الاثنين ب 10 يعني الواحدة ب5. تمام. ده بتحط فيه العيش. عياش. اخر اثنين برضه ب 10 جنيه. تمام تمام. تمام. الباروخ والمعشه دوت. انت قلت لي ب10 برضه. حلوين حلوين. والشبشب الشفاف ده. اه حلو. ب10 برضه. كويس قوي. كده الشبشب عامل ازاي؟ تمام. كده الشبشب كده. لا حلو. حلو على فكرة يا بنات والله. حلو ما شاء الله. شفت الصفايات دي؟ اه شفتها. اهي. ما شاء الله عنده حاجات حلوه، يعني اللي بتجهز هتيجي تاخد حاجه البلاستيكات كلها من هنا يا بنات، مش هتحتاج تروح الشريف ولا اي حاجه. صراحه عنده حاجات حلوه وسعرها على قد الايد. وبرده هنقول حاجه تانية، ان السعر حلو في الوقت اللي احنا فيه. انتوا فاهمين؟ الماتيريال بتاع الحاجه مش وحش، مش وحش. انتوا فاهمين؟ حلو مش وحش. بس احنا بنتكلم في ايه؟ ان السعر على قد الايد. احنا دلوقتي عايزين اطباق، عايزين جاروح، عايزين مش عارفه ايه، واحنا داخلين على النظافه فالدنيا حلوه قوي. دوت اخر عرض ده الثلاثه دول ب 10 جنيه. ده بتوع ايه دول يا دكتور؟ المشابك. اه شفتوا دول بتوع المشابك، شكلها حلو على فكره والله. شايفين؟ ب 10 جنيه التلاتة. لا حاجات حلوه والله. مواعيدك ايه دقدق؟ مواعيدك ايه؟ 9 الصبح لحد 1 بالليل. تمام. عرفتوا كده يا جماعه مواعيده وعشتوا؟ عرفتوا كل حاجه؟ اللمامه اهي. الامامه بقى الشرشوبه اللمامه والشرشوبه؟ تمام. ب 10. حلو. الامامه ماشي تمام يا دودو. حلوين حلوين جمال. ايه الامامه ايه؟ عندك ام ثلاثة ولا هي اتنين بس؟ اه شفتها. حلوين تمام تمام. وريني الساعة بتاعت الكور دي. بصوا بقى احنا كده خلصنا من عند دودو. جنب دودو في الحاجة دي، اللي يجي عند دودو يشتري منها. بتبيع مشابك وحبال ومشابك خشب ومشابك بلاستيك. اللي يجي لازم يرضي الست دي باذن ربنا، ربنا يرضيكم من عنده. بتبيع المشابك بكام يا ام؟ ب10 والخشب دي ب15. البلاستيك دي الواحده ب10 اهي يا بنات. والخشب دي بكام؟ الواحده ب15 صيني. والعاديين دول الدستة ونص ب10. شفتوها؟ اسمك ايه يا حاجه؟ ام احمد. اسمها ام احمد يا بنات. اللي يجي عند دودو او يجي عند جامع الاخلاص يشتري منها حتى لو دستة مشابك. وربنا يرضينا ويرضي الكل يا رب. يلا كل سنه وانتم طيبين.